Voilà ها الاكسجين في فرنسا، ها يبعثوا les malades يجوا يعمروا لهم قرع في ديارهم. ها وكاع pris en charge مع عند la sécu، ما يخلصوا والو. ها باطل الاكسجين. ها ما تروح تحوس على قرعه في السخانه، ما تشريها 7 ملايين لا 3 ملايين ni والو. يجوا للديار عند الناس ويدبروا لهم القرع باطل. ها يعمرها يشارجيها لها برا ويطلع للسيد لدارو القرعة تاعو. ها كفار. ها fourgon يجي planning. ها urgence، ها هنا urgence oxygène médical. ها خويا ها يجوا الاكسجين يجيبوه حتى للدار، ما تروح تشري ب 7 ملايين ما تشري ب 3 ملايين ما والو. Voilà.